علاش كتحيد الشعر بهاد الماكينة؟ استعمل موس عادي وخدم بشوية باش نبقى مرتاح. بلاتي بلاتي شوية، هكذا هكذا احسن، شوية بشوية. ماشي غير ترش عليا الماء وخلاص، خاصك تغسلني مزيان وبالصابون، حيت الا ما درتيش هكا غتولي تشم ريحه خايبة بزاف. هذا احسن بكتير. علاش كتحطني في بلايص ضيقه بهذا الشكل؟ راه ما نقدرش نتنفس هنا. خرجني بشوية وخلي لي شوية ديال الراحة. شوف الريحة كيفاش ولات. راه الوسخ خايب وخانقنو. خاصك تهتم بيا وتنقيني قبل ما تستعقدها. الحوايج الضيقين بزاف كيضروني، ما كيبقى ليا حتى الهواء وكيوقع تهيج وريحه خايبة. خفف عليا شوية. الا كنت غادي دوز من بلايص ضيقين استعمل زيت باش دوز بسهولة، حيت الا ما درتيش هكا غادي توجع راسك وتضرني حتى انا.